صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا علي الأصغر. السلام عليك يا علي الأكبر. السلام عليكم جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم عجل لوليك الفرج.